النهارده ان شاء الله يا جماعه هنشرح طريقه فحص الغساله. مثلا احنا دلوقتي عندنا النشافه هنا مش شغاله، فعايزين نعرف ايه مشكلتها ايه. فبالتالي هنا لازم نفك الظهر عشان نشوف المشكله ايه اللي فيها. تمام. طبعا ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه. تعالى كده معانا كده يا اسطى عبده، سموا بسم الله كده. تمام. نفور ان شاء الله الظهر ده. ماشي. دي غسالة شيبة 10 كيلو. في ناس يعني معلومة بتبقى برضو ايه تايهة منها، لأن دي غسالة 10 كيلو هنا. انت عارف ده سنة بتصور هنا كده؟ دي 10 كيلو. تمام؟ باينة اهي. تحت منها 6 كيلو. يبقى المفروض إن أنا في الغسالة 10 كيلو أحط في النشافة 6 كيلو. مش مثلا 10 كيلو اللي هنا أحطهم هنا، لا. ده كل ده بيأثر على عمر الموتور. دي معلومة برضو الناس بتتكلم منها. هنفور طبعا بإذن الله الظهر إن شاء الله يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. معنا هنا طبعا شداد اهو. بسم الله. ده موتور الغسيل، ده موتور النشافة. شوفوا دلوقتي المشكلة ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. هنجرب سيريال. تمام. طبعا سيريا معانا هنا موتور الغسيل شغالة. تمام. ده حضرتك وصلنا الغسيل. موتور النشافة هنا مش شغال، بيزن. هنشوف دلوقتي المشكلة ايه. هنشوف المشكلة ايه دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا معانا الواير بتاع الشداد ده مقطوع، واخدين بالكم؟ فاصبح ان ده فرامل. بيتقال عليه شداد، بيتقال عليه فرامل، الكلام ده مفيش مشكلة. احنا هنا اهو، بص كده، هنا الفرامل ده تقيل قافش. هنا الفرامل ده قافش اهو. دي حاجة اسمها فرامل. ده فرامل. تمام. اصبح الفرامل دوت قافش هنا ايه على الطاره بتاعت الموتور، فاصبح ان هنا مش هيشتغل. ليه؟ عشان هنا الموتور قافش. انا كده نورت اهو لحضراتكم عشان تاخدوا بالكم. تمام. اصبح انا هلف كده اهو الطاره. تمام. الطاره اهي قافشه. اصبح ان انا هشد الشداد كده، هلف هنا كده الطاره تتحرك معايا. تمام. بص كده، انا همسك هنا الفرامل ده بالبنز كده كتجربه. اصبح احنا هنا ايه، غسالة شغال معانا. الغسالة هنوصل برضو كهرباء ونجرب برضو النشافة واحنا مع بعضينا زي ما احنا كده، مفيش مشكلة. بسم الله. دي طريقة فحص برضو يا جماعة، لازم احنا نشوف المشكلة ايه الاول. بسم الله. اصبح هنا معنا النشافة اشتغلت. تمام. تجربة بسيطة. معانا هنا جوه هنا في أورسيل فوق. الأورسيل اللي فوق ده مسؤول عن المية اللي فوق، فأصبح لو الأورسيل ده بايظ هنا ففي مية بتنزل على الموتور مباشرة. فأصبح هنا إن شاء الله لازم ايه يتغير الأورسيل في حالة إن هو بيجيب مية. فاحنا هنا هنعالج المشكلة بتاعة الفرامل ديت تتغير عشان خاطر ايه النشافة تشتغل تاني. فطالما الأورسيل كويس ومفيش مشكلة على النشافة، لا الفرامل بتاعها مقطوع، يبقى مفيش اشكال، لازم نغيرها. في حالة ان احنا هنغير موتور لازم نعمل ايه؟ نعمل حاجة اسمها زي كفر كده جوه الموتور. يعني ده موتور هنا اهو، ده موتور بتاع نشافة، ده الفرامل بتاعه اللي هو مقطوع. تمام. ده الفرامل. انا هنا عامل جوان. ليه؟ عشان لو لا قدر الله نقطة مية بتنزل ما تنزلش على طول مباشرة على الموتور، يبقى احنا هنا نلحقها. تمام. ونشكركم لحسن متابعتكم لينا.
ان شاء الله يعني كل يوم في فيديو جديد باذن الله. متنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناه. شكرا.